أطيب شي ممكن تقدموه جنب كاسة الشاي أو كاسة الحليب هو كعك السمسم، خصوصا بالشتوية. أنا روح قلبي هالشغلات. صلوا على الرسول حبايبي، خلونا نبلش مع بعض. أول شي رح نسمي بالله، وبدنا 4 أكواب من الطحين الأبيض يطلعوا معاكم نصف كيلو، معلقتين من الحليب البودرة، معلقة فانيليا، نص معلقة محلب، نص معلقة بيكنج باودر، ربع معلقة وسط من الكربونة، ورشة بسيطة من الملح، ونقلب المكونات. رح أضيف عليهم نص كوب من السمنة بدرجة حرارة المطبخ، ونصف كوب من الزيت النباتي. تمام. رح أبلش أبس الطحين بالدهون لحتى يصير معانا القوام مثل الرمل. بزبدية على جنب رح أضيف كوب من السكر، ورح أضيف عليه كوب من المي بدرجة حرارة المطبخ، يعني مي عادية من الحنفية. ورح أحاول أذوب القسم الأكبر من السكر. مبدئيا رح أضيف نص الخليط، والأفضل أنكم تضيفوه على مراحل، ونبلش نلم العجينة لم بدون ما تعجنوها بشكل مبالغ، تاخذوها من تحت لفوق. رح أضيف القسم الثاني من الخليط وأكملها بنفس الشكل. شايفين ما شاء الله لازم يكون معانا قوام العجينة طري بهالشكل. رح أتركها ترتاح شغلة ربع ساعة. وهون عندي ربع كوب سمسم محمص، رح أضيف له معلقة سكر ومعلقة مي ونحركهم ببعض. وهون رح أخذ قطعة من العجينة، أول شي رح أعملها على شكل كرة، وبعدين أعملها على شكل إصبع بهذا الشكل، ونلكها بالسمسم ونضغط. وانتبهوا على شغلة، انه لا تخلوا مكان للأصابع يكون متعرج من تحت مشان يطلع استواء واحد. ندخلها على فرن محمى مسبقا درجة حرارة 200 شغال من فوق ومن تحت، وندخلها بالرف اللي وسط مع المراقبة. جربوها واكتبوا لي رأيكم. بالعافية.